هاي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. Donc قبل ما نبداو، ما تنساوش ديروا subscribe، like، commentaire. Donc هذا الفيديو التاسع من تحدي فيديو كل نهار لمدة 30 يوم. Donc الفيديو ديال اليوم غيكون فيديو قصير، ما يكونش فيه بزاف الوقت، donc حيت انا مريضة، ولكن بما ان هذا تحدي فغيخصني نكملو حتى الاخر. Donc في هذا الفيديو غنهضر لكم على ثلاثة الحوايج تمنيت كون عرفتهم قبل ما نكبر. اول حاجة، الناس ماشي ديما غادي يفهموك واخا تكون واضح. بعض المرات الناس كيقروا انهم ما يفهموكش، يعني ما كيهمش واش يعني انت واضح معاهم وهذا، يقدر هما ما باغينش يفهموك. Donc ماشي ما تحاولش بزاف انك تبرر، ما تحاولش تخلي الناس يفهموك، و الا بغى شي واحد يفهمك راه غادي يفهمك. Donc الحاجة الثانية هي ماشي ديما الناس غادي يتعاطفوا معاك، واخا يكونوا هما غالطين وانت مظلوم، هما ما غاديش يتعاطفوا معاك من وجهة نظر ديالهم. واخا هما كيكونوا عارفين راسهم غالطين، ما غيعترفوش. Donc ما تحاولش ديما انك زعما ما تحاولش تخلي الناس يتعاطفوا معاك، حيت هادشي راه ما غادي يزيدك حتى شي حاجه، ما غادي ينفعك، ما غادي يضرك. ثالث حاجه، ماشي ضروري ترضي كاع الناس. خصك تعرف بلي انت الهدف ديالك في هاد الحياة ماشي هو انك تخلي الناس يكونوا راضيين عليك ولا على شنو كدير. Donc ما تخليش الهدف ديالك هو ان الناس يرضاو عليك في اي حاجة كديرها. دير داكشي اللي بغيتي نتا وداكشي اللي كيبان لك نتا بالنسبة لك صحيح، وما يهمكش الناس. Donc هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنساوش ديروا subscribe، like، commentaire. وشنو اخر؟ ما تنساوش تقولوا لي في les commentaires شي حاجة بحال هكا، شنو بالنسبة لكم الحوايج اللي تمنيتو كون عرفتوهم فاش كنتو باقين صغار. كتبوا لي في les commentaires باش كاع الناس يستافدوا. و donc هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. Bye، نتلاقاو في فيديو ديال غدا. Goodbye everyone، love you all.